هذا النبأ الآن. غرق سفينة تركية كانت تقل مهاجرين غير شرعيين بعد أن أبحرت من ميناء مرسين التركي متجهة إلى اليونان، وغالبيتهم من الجنسية ألو، أنا خطيبة آدم محمود، هو طلع بالبحر عن طريقكم. بدي أتأكد إذا البخرة اللي عم بيقولوا غرقت هي نفسها اللي هو كان عليها. متأكدين؟ ليش دخلك يا قلبي وقف، ما عاد بدي أعيش، أعمل قلب ما شاف، لا أنا الدرويش. طيب أنا بالحب